شوفي فيا مزيان، حنا عائلة ديال الدم، حمراء كتشعل. كيفاش بغيتي نقبل هاد البياض في داري؟ هادي بنتك، دمك ولحمك. واش وليتي كتخاف من هضره الحومه اكثر ما كتخاف على بنتك اللي ما لقاش اللي يهزها؟ شوشوا هادي غيقول له فريزيتو جاب بنت باهته. انا بغيت العز، ماشي بغيت اللي يضحك عليا في السوق. هاد البنت هي البينة الغالية، اغلى واحلى نوع في العالم، ولكن انت عقلك حامض، كتشوف غير القشرة وما كتشوفش القيمة. المهم انا ما كيبقيتش قادر نهز راسي قدام الناس. اختاري، يا انا يا هاد الغلطة اللي ولدتي. القرار ساهل، غنختار بنتي اللي قلبها بيض ونخليك انت لقلبك كحل، وبقاو انت والناس كولوا في بعضياتكم. ايوا القصة يلاه بدات. باش تعرفوا شنو غيطرا في الجزء الجاي دوزوا تفرجوا وضغطوا على زر الاشتراك في قناة دوز تفرج، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.